السلام عليكم. هذا الفيديو ماشي بحال باقي الفيديوهات. هذا الفيديو غنطلقوا من خلاله ان شاء الله بحول الله وقوته واحد المبادرة باش ندافعوا على ديننا، وندافعوا على كلام الله سبحانه وتعالى، وندافعوا على القيم ديالنا والاخلاق ديالنا والاسرة ديالنا، وكنركز على الاسرة، لان في هذه الايام كاين قانون يتم صياغته ديال مدونة الاسرة ومدونه علمانية، والمقتضيات ديال الدين في الزواج ترجع للهامش، بل ربما ما تكونش شي مقتضيات ديال الدين. يسارع وزير العدل عبد اللطيف وهبي الخطى لتنزيل مشاريع معسكر التيار اللاديني في المغرب. وفي موقف مثير دعا عبد اللطيف وهبي النواب البرلمانيين ذوي التوجه الحداثي الى النفير العام والتكتل من اجل تسريع وتيرة العمل من اجل اقرار التعديلات المرتقبه في مدونة الاسرة، معتبرا انه لا يمكن الانتظار الى الولاية المقبلة. هادشي تكلمنا فيه كثيرا. المبادرة اللي غنطلقوا اليوم هو اننا غنعملوا رسالة مضادة. كل واحد كيشوف هذا الفيديو كنتمنى يشاركه، يوصلوا عبر الواتساب، الفيسبوك، اي منصة عندك شارك هذا الفيديو. وقلنا الناس يعملوا فيديوهات. انا مواطن مغربي اريد مدونة طبقا لاحكام الله ورسوله اللي ارتضاها الله ورسوله، اريد قوانين تتماشى مع كتاب الله عز وجل، القران الكريم اعظم كتاب، رسالة الله لمخلوقاته، ولا اريد ان يخالفه احد. اريد ان تكون مدونة الاسرة قائمة على